أعيش قانعا في الماء، ثروتي لا تبتل. يا لها من سمكة لذيذة. انظروا لتلك السمكات التي تسبح في النهر. يا إلهي، إنه كبير. لولا ثروته البنية لقلت بأنه فيل كبير. يا ثعلب الماء، هذه لك. يا ثعلب الماء، يا ثعلب الماء، يا ثعلب الماء، هذه لك. يا ثعلب الماء، هذه سمكتك. لقد وجدتها مستلقية على الصخرة. لا تخف، أنا دب لطيف. أنا لست خائفا أبدا منك. ولكن ألست جائعا؟ أظن أنني سأملأ بطني من هذا السمك اللذيذ. اجلس، أنت سارق السمك. أشعر أنني بحاجة إلى بعض الحلوى. سأبحث عن نمل لذيذ. إنني أرتجف. ما هذا؟ هزة أرضية. سأترك هذا المكان فورا. هذه هي الحياة الرغدة. هذا هو النعيم. لقد أكل هذا الدب جميع سمكاتي. هذا الدب مزعج. إنه أناني وشره. لا أتحمل هذا الدب. تم إزعاجي خلال قيلولتي. أين الذوق والكياسة؟ إنه لا يحترم أحد. نذكر أن السمك في الغدير الضاحك من حقنا جميعا. نعم نعم، ذلك من حق الجميع. لم تحدث قبلا. لماذا لا يا جدنا؟ أحب أن أعرف لماذا. في رأيي إن انتبهتم لكلامي. نريد فعلا وليس كلاما. حان الوقت لتلقين الدب درسا لا ينساه أبدا. الذي يوافق على كلامي ليقل نعم. نعم. لقد خدشت ساقي. سنلقيه درسا لا ينساه. ساعدوني. غدا صباحا سنلقن الدب درسا. استعدوا، فلنستعد جميعا غدا صباحا. فاحذرا.
حسنا الآن لقد وحلنا الغدير. ما هو قادم؟ انظر. الغدير موحل، لن يعيش السمك فيه أبدا. سأذهب إلى أعلى النهر. دعبل، افتح افتح. أرنوب، ما بك؟ أخبرني. دعبل، حدث شيء فظيع. فظيع؟ ما هو؟ ما هو؟ ما هو؟ لم يأكل الدب شيئا منذ أسبوع. إنه غاضب. إنه خطر جدا ولا يحتمل. ماذا سيحدث الآن؟ سيكون مريعا مريعا مريعا. أشم رائحة المتاعب وأحبها. فلنتبع زقزوق. دعبل، هيا بسرعة. هيا أسرع أسرع. متاعب. إذن أنت الذي كنت تأكل طعامي، ها؟ لا، لم أكل طعامك. صدقني، لقد جئت للمكان الخطأ. أنت تكذب، ولذلك سآكلك على الفطور. أنت الذي أوحلت الغدير وأبعدت الأسماك. كلا، صدقني. كذبة أخرى، هذا يثير غضبي عليك. ماذا أفعل إلهي؟ لو أستطيع الانتقال لتلك الشجرة. آمل أن أستطيع ذلك. فلأقفز. لقد نجحت بالقفز. أنقذوني، ساعدوني. بوبي في ورطة فظيع. ساعدوني، أنقذوني. أين أنت يا دعبل؟ لقد تأخرت. أنا تعب ومرهق.
ساعدوني ساعدوني ساعدوني. متاعب يا لها من ورطة جميلة. ساعدوني. الأمور تتطور بجدية. علي أن أساعد الدعبل. ساعدوني. قد يكون لدي مخ عصفور ولكن لدي فكرة رائعة. أقول ما رأيك بأرنب لذيذ؟ تعال علي يا صديقي الأرنب اللاحم، تعال. لاحم صحيح، لكني لن آتي. قد يكون أرنب أرنبا ولكنه سيضحك على الدب. سأطير بعيدا. آكل. الماء بارد جدا. أكل. أعرفك على شخصي، أنا دعبل كوك. هذا ما أريده بالضبط. لماذا أنتم خبثاء؟ ها؟ الحيوانات الصغيرة تثير عصبيتي، إنها خبيثة معي دائما، لا أعرف لماذا. كيف يمكن لمخلوق صغير مثلي أن يتخابث؟ إن بعضهم عاملني بطريقة محزنة. أنا شديد الجوع ويمكن أن آكل خيالي حتى الآن. الجميع هنا في الغابة يهرج ولكن يعملوها بمرح. أنا مع الفرح والمرح، ولكن عند الجوع لا يمكن أن أحتمل أبدا. إنها مسألة البقاء. جو وهاري يدعيان أن كل السمك الموجود في الغدير الضاحك ملكا لهما، ولو أكل الدب السمك كل يوم فسيقل السمك. هذه قصة غير مقنعة. السمك كثير ويكفي الجميع. هذا صحيح. ما رأيك أن نمرح ونهرج معهم؟ المرح والتهريج بحاجة للوقت. سأهمس لك بسر كبير. ها؟ أنا ألست خائفا؟ لقد بدأت أعجب بك. لما لا نصبح أصدقاء؟ هنا لما لا تجلس على كتفي؟ أنا الدب البني كثيف الشعر، يعرفني أصدقائي بالأكل. سأملأ فمي بالسمك الشاحي، السمك الفضي الشاحي. ذلك المحتال لقد أكل أسماكنا.
سرقها أكول منا. حسنا يا صديقي، ألا توافقني في كلامي؟ طبعا، ولكن اسمع الآن. ذاك الشره البني المنحني بين الحشائش. راقب الآن، لمن تلك الذبابة هناك؟ لمن؟ ليست لأحد. لم تقارن تلك الذبابة بسمكتنا أيها الفيلسوف؟ ها؟ لم يكن بنيتي عمل مقارنة. أنها تطير باتجاهي. راقب الآن. لو لم تطر تلك الذبابة نحوي فلن تكون لي. لو جاء أكول وسرقها، ليس منطقيا القول بأنه سرقها، أليس كذلك؟ نعم، إنه منطقي ولكنه غبي. تبدو غبيا. لقد عجزت أيها الفيلسوف. أخبرني، ما الفرق بين السمكة التي اصطدتها أنت والذبابة التي أمسك بها الآن؟ سيكون وضعك أفضل لو تستمع لنصائحي. لو كنت ذكيا لتصادقت مع أكول. سأتفلسف وأقترح عليك أن تصادق من هم أكبر منك حجما وأذكى منك. يجب عليك أن تكون أكبر عدد من الأصدقاء وتتحاشى العداوة. هذا أفضل. أريد أن أنتقم منه فقط. جو، كلا. إن حملت تلك الكراهية فإنك ستندم. أنا لا أحب الأعداء. لقد قال الجد الضفدع الصحيح. عليك أن أصادق أكول. دابل، انظر، إنه جو. إنه هناك. إنه أكول. ترى من هو الطيب اللطيف الذي ترك هذا الفطور الرائع هنا من أجلي؟ من هو؟ إنه أنا. لقد اصطدتها من أجلك يا أكول. سنصبح أصدقاء. أنت؟ هذه بداية لصداقة جيدة بيننا. أرجو أن تقبل اعتذاري. لا أحد منا يحتاج لأعداء.